انتهت المباراة بالتعادل الإيجابي بهدف لمثله نتيجة المباراة الودية التي جمعت المنتخب المغربي بنظيره الإيفواري مساء اليوم السبت. وتميزت مجريات الربع ساعة الأول من المباراة بندية كبيرة بين عناصر الطرفين، مع غياب الفرص الهجومية التي تشكل الخطورة على مرميي الحارسين يحيى فوفانا وياسين بونو. وعرفت الدقيقة 22 أول تهديد حقيقي في المباراة من جانب المنتخب الإيفواري بعد هفوة دفاعية من يحيى عطية الله، غير أن تدخل نايف أكرد منع الكرة من هز الشباك قبل أن يعود الأخير ليبعد كرة مماثلة في حدود الدقيقة 26 بعد هفوة من الحارس ياسين بونو. وفي حدود الدقيقة 37 أتيحت محاولة للمنتخب المغربي عن طريق رأسية العميد غانم سايس، مرت فوق شباك المنتخب الإيفواري قبل أن يرد عليه سيباستيان هالر بهدف لأصحاب الأرض في الوقت بدل الضائع من الشوط الأول. وبقي رد فعل عناصر المنتخب المغربي محتشما مع بداية مجريات الجولة الثانية. وفي المقابل واصل المنتخب الإيفواري مناورته الهجومية وتهديد مرمى ياسين بونو مع استمرار الهفوات الدفاعية لرفاق غانم سايس. وحاول رفاق يوسف النصيري الضغط على معترك أصحاب الأرض في النصف ساعة الأخير من المباراة والبحث عن فتح ممرات للوصول إلى مرمى يحيى فوفانا، غير أن كل التحركات الهجومية كانت محتشمة ولم تشكل أي خطورة على المنتخب الإيفواري. وكان المنتخب الإيفواري قريبا من تعزيز النتيجة بهدف ثان في حدود الدقيقة 80 عن طريق البديل سيمون أدينكرا، قبل أن ينجح البديل الآخر أيوب الكعبي في تعديل النتيجة للمنتخب المغربي في حدود الدقيقة 81 لتنتهي تفاصيل المباراة بنتيجة التعادل. قال الناخب الوطني وليد الركراكي بأن المباراة الودية التي خاضها الفريق الوطني أمام منتخب كوت ديفوار لم تكن سهلة، مؤكدا بأن الفريق الوطني لم يكن يستحق التعادل، وأن اللاعبين سيتعلمون الشيء الكثير من هذه المباراة، مشيرا على أن الجميع عليهم نسيان ما تحقق في مونديال قطر 2022. وقال وليد الركراكي: صراحة الشوط الأولى لم يعجبه ولم أكن أنتظر هذا المستوى، لذلك جئنا لنتعلم الشيء الكثير من هذه المباراة، والحقيقة لم نكن نستحق التعادل، لم نقدم ما كان منتظرا منا لتحقيق التعادل. سنتعلم كثيرا من هذه المباراة حتى نكون في كامل الجاهزية في كأس إفريقيا القادمة. للأسف نحن من منحنا المحاولات لمنتخب كوت ديفوار، حيث كانت تمريرات خاطئة في الشوط الأول، ولا يجب أن يحدث في كأس إفريقيا. أقولها وأعيدها لي فيهم الفهامات بأننا سنلعب الكرة البرازيلية في إفريقيا ما كايناش، علينا أن نكون أقوياء ذهنيا وبدنيا. هذه هي إفريقيا يجب أن نتعلم منها، واللاعبين الشبان سيتلمون الشيء الكثير. قال غانم سايس عميد المنتخب المغربي بأن المباراة أمام منتخب كوت ديفوار كانت مفيدة للغاية للمنتخب الوطني قبل نهائيات كأس إفريقيا، خاصة بالنسبة للاعبين الشبان الجدد الذين سيستفيدون الشيء الكثير. وقال غانم سايس: المباراة أمام منتخب كوت ديفوار كانت مهمة ومفيدة بالنسبة لنا وللاعبين الشبان قبل نهائيات كأس إفريقيا. لم نظهر بصورة جيدة في الشوط الأول، لكننا تداركنا الموقف في الشوط الثاني. الأهم هو أننا لم ننهزم وحققنا التعادل، وأكيد سنشتغل كثيرا قبل كأس إفريقيا لنكون في كامل الجاهزية. لا تنسوا الاشتراك والمتابعة إن أعجبكم هذا الفيديو.